السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير. البنات، غادي نخيطوا اليوم بدعية تاع صيف اللي راها tendance. عندي القماش هنايا تاع الفيبران 2 متر 50. هنايا هذا الطول تاعه 2 متر 50، وهذا العرض متر و50، normalement متر 50، بصح فيها متر و40. انا غسلته قدام ما نبدا نفصل، خليتها نشف عادة وليت غادي نخدم فيه. هنايا قلعت حق اليدين، قلعت 28 سنتيمتر هنايا، وبقات لي هذا منا اللي غادي نخدم به الجلال. طويت القماشه هنايا على 4 باش هذا الزواق هذه يخرج لي في الصدر ويخرج لي هنايا تاني في الجلال. هنايا راني طويت القماش على 4. درت ال patron رسمته هنا في الورقة على جال باش نعرف حدة الابط هذه، وعلى جال هذه اللي غادي نقصصها هنايا من بعد باش تخرج لي هنايا هاد القطعة مخالفة على هاد القطعة. هنايا عندي هنايا 19 سنتيمتر تاع الكتفين، هوت منا حتى لهنا 25 سنتيمتر هنايا، وعندي طول الصدر اللي هو 30 تاعها. هنايا غادي الصدر نقصه من هنايا، وراك تشوفوا هذا المقص غادي يتقصص منا هكذا. هذا هو الصدر والظهر. هنايا هو الرقبة 8 سنتيمتر على 2 سنتيمتر، والرقبة تاع الأمام اللي هي 19 سنتيمتر. خطها هكذا وميلتها، دخلت ب1 سنتيمتر وميلتها. هنا الصورة في بالي ماش تبان هاكا، وغادي نقصص هنايا، غادي هنا نقصص هكذا هذا الصدر، وهذا يولي جلال. جلال غادي نزيد فيه مقدار 11 10 سنتيمتر. كي نقصص كيما هكذا. هذا زيادة تاع الكشكشه، هذا زيادة هنايا باش نديره شغل les plis. هنايا خيط هذا الصدر هنايا مع هذا وندير les plis. عندي هنايا على 4 القماش، الصدر الامام والخلف. نقصصت هنايا هذا القطعة اللي فصلتها هذه طولها 28 سنتيمتر اللي غادي نقلع منها الصدر والظهر. هاد القطعة صح زيادة، وهذا جلال، هذا هو جلال. هذا هو ال patron اللي راني نخدم به. قلعت 1 سنتيمتر للامام، باغي نفصل الصدر تاع الامام. قلعت 1 سنتيمتر من جهة الكتف، حليت تاع الرقبة قلعتها، وقلعت هذا اللي هو هذا جلال، وهذا الصدر، وهذا التركيز. هنايا على القماش هذا هو، هذه القطعة هي هذه كانت هنا انا قصصتها، العرض تاعها 2 سنتيمتر. هنايا هذه هي، وهنايا هذا الواحد تاع الكتف وتاع التركيز تاني 1 سنتيمتر. هذا هو الظهر اللي ماني قالعه منه والو كيما رسمته لكم. القطعة هذه اللي قلعتها منا هذيك تاع 2 سنتيمتر باش يخرج الصدر في هي هذه راني درت لها تاعها، قطعت لها، درت لها القماش على زوج وقطعتها الجهة اليمنى والجهة اليسرى. هنا عندي الاكمام، عندي هنايا 30 سنتيمتر، 29 سنتيمتر حتى 30، ومنا 28 سنتيمتر الطول تاعه. ديري خط كيما هاك، تطلعي منا تقسميها على 3 على 4، تطلعي منا هنايا تطلعوا ب1.5، وهنا نهودو ب1، ونخدمو هذيك ال S كيما هكا تقطعي. وهذا منا درت 23 سنتيمتر. نولو الخياطة هنايا، خيط كفيت الأكمام من هذه الجهة، الكم الأول الكم الزوج. هنايا هذيك القطعة تاع 2 سنتيمتر منا من العرض كي قصيتها خيطتها وحددتها، هذه الأولى والزوجة، هذا تاع الأمام. والجلال هنايا درت له surfilage هنايا باش يجي كشكشه هنايا. وهذا الظهر هنايا، هذا تاني جهة الظهر للأمام وللخلف. خيطت هذه منا، هذه هادو الزوج هاني درت لها زيكزاك، خياطة point droit مع زيكزاك. من بعد وليت لصقت هذه مع هذه، لصقتهم هنايا، وعاودت وليت هنايا لصقت هنا خياطة رقيقه مع هذه. من بعد غادي نعاود نولي خيط الصدر مع هذا مع جلال، وثاني الظهر مع جلال، وخيط الخلف. مع الامام ونركب الاكمام، وما ننساش l'encolure تاع الظهر. كملت هنايا خيط الاكمام، الكم الاول والكم الثاني، وباقي لي هذا منا هذا الجوانب خيطهم، الجانب الاول والجانب الثاني، وعندي الكفة من تحت هنايا وهي تقريبا كاملة، باقي التحداد والصليب وبصحه مولاتها. البدعية هي راهي واجدة، ها هي هنايا les manches عراض، جلال تاني عريض، الرشمه خليتها من تحت هنايا في الجلال، الرشمه في الجلال هنايا وفي الصدر تاني هنايا مع les manches، les manches ها هي. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله تكونوا فهمتوا واستفدتوا ولو القليل، ونتمنى لكم ان شاء الله النجاح انتم تاني، وما تنسونيش دائما بالدعم والاشتراك في القناة، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.